أسعد الله أوقاتكم أيها الأحبة المتابعين من أمام مركز تنين سناو. إن شاء الله بتكون انطلاقتنا إلى إحدى الولايات بالسلطنة، ولاية جميلة، ولاية طيبة، هي ولاية الحمراء. وإن شاء الله هذه الرحلة هي رحلة مثل ما نقول سياحة فندقية. إن شاء الله بتكون الرحلة ممتعة وفيها نقل عن الفنادق اللي موجودة أو إحدى الفنادق التراثية اللي موجودة في ولاية الحمراء، بالذات في مسفات العبريين. طبعا اليوم طلعت وحدي مثل ما تشاهدوا. اليوم حبيت أقرب رحلة السولو اللي قلوبها، ولو إني ما أعترف بها، أعترف بالرحلات الجماعية لأن يد الله مع الجماعة. طبعا ليش اليوم بتكون انطلاقتنا من أمام تنين سناو؟ لعدة نواحي. اليوم هذا الرحلة بدعم من تنين سناو. طبعا هذا تنين سناو لبيع الأدوات القرطاسية وطباعة وهدايا، تصوير وتغليف، ومدينة ألعاب كذلك موجودة معهم. الحمد لله وصلنا إلى نزوة، ولاية نزوة. أنا حاليا في الطريق المؤدي إلى الحمراء، الطريق الداخلي. طبعا أحب الشوارع هذه الداخلية القديمة الغير مزدوجة اللي هي سيد ورون سيد. هذه الشوارع فيها متعة صراحة، جميلة جدا للسياحة. ما تمل، تمر على بلادين، تمر على قرى، تمر على وديان، يعني صراحة روعة. انزين، الحين وصلت هنا وانتظر صاحبي والصديق والحبيب هلال الكندي من نزوة، من كمة بالضبط. بيجي الحين وإن شاء الله منطلقين إلى الحمراء مع بعض. إن شاء الله بالحمراء نلتقي بأحد الأصدقاء كذلك وبنخبركم. التقينا أنا والحبيب هلال الكندي، والحين إن شاء الله رايحين إلى نوف. طبعا هلال من أهل المدينة أو أهل البلاد هذه، يقدر يعرفك على كثير من المواقع السياحية. طبعا هلال قدامي، وبنمشي إلى نوف وبنضرب لك قهوة هناك إن شاء الله بإذن الله. هذا هلال ما شاء الله عليه، الدراجة جديدة اللي خذها الحين. هو صح من هواة الأوفرود، ولكن سبحان الله توفق هذه الدراجة واشتراها يطلع إليه قدام إلى تنوف. ما شاء الله. طبعا تنوف هذه الجميلة ما شاء الله وأهلها الطيبين. طبعا بنروح إلى السد اللي يقول السد تنوف، وندخل داخل المكان ما شاء الله. طبعا يقول لك أهل مكة أدرى بشعابها. اليوم معي واحد من الأصدقاء الأعزاء القدامى على التواصل الاجتماعي في الانستغرام، هلال الكندي. طبعا هو من أهل البلد، هو اللي بيمشينا هنا، وهو صاحب الدراية الكافية. قلنا له عاد انت معك السبورت، يلا مشيه في الأوفرود شوية، دلعه، طلع من الدلع قصدي. يلا نروح داخل وبنطمشك بنوصل داخل بإذن الله. حتى جميل للتخييم المكان، خاصة في الشتاء، موسم الشتاء. الله، هاو وصلنا الأوفرود. كيف هلال؟ نزله؟ ما اعرف كيف. هنا هو بعيد المكان هنا صح؟ انت ما اعرفك توقف هنا ولا تنزله؟ انا بنزله عادي ذا. ايوه هي عادي، مشي برا شويه، ما تمشي داخل الماي. الله على الماء، الله على الماء.
وصلنا السد انا وحبيبنا وصديقنا هلال. كنا بنتقهوى وبعدها بنسوي دورة حول السد وبالدرن، تمام. وبعدها ان شاء الله بنخلص جولتنا في تنوف، سد تنوف ان شاء الله منطلقين الى الحمراء، وهناك بنلتقي مع احد الاحبه كذلك. والله مكان جميل، والله ما اعرفكم اللي تشوفوه، اللي اشوفه تشوفوه. ما اعتقد والله يبغى له ترتيب، بس ان البلديه ترتب مكان للتخييم. يو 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 الشارع والله، يا الله والله مكان ولا اروع يا الراقع. تراه اسميكم فاتكم فريق الصحراء. يا واو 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 واو، شوف الشارع وين ينزل. الاشجار اللي هناك شكلتها ما مرتبه. انا برجع عند هلال عشان نتقهوى، نضرب قهوتنا، لكن صراحه مكان جميل ولا اروع والله، ولا اروع. حمراء شارع داخلي، جبال عندك باليسار واليمين، جبال باليسار، مزارع يمين ويسار. الان اخر ولا اروع ولا اروع. الجو ممتع. طبعا جينا الى مكان جميل منتزه، حبيب هلال يعرفه. هلال كيف والله احلى اجواء عشتها مع هلال، يعني والله صاحب الدار غير. شوف المكان يا ربي والله شيء من اخر. شوف الماي يعني هلال اليوم يمشينا على الراحات، على الروقان. شوفوا ما شاء الله. شوفوا شوف المكان الجميل تحت الجبل، مكان رائع. نحاول ناخذ لقطة منه. في واقفين وقفنا بطولنا. كابتن هلال شو اخبارك؟ الحمد لله. اقول لك حبيبي هلال، ايش اسم هذا المنتزه؟ هذا المنتزه وادي المصلى. وادي المصلى؟ نعم. ما شاء الله صراحة مكان جميل ولا اروع. بننزل شوية؟ بنصور. حلو. جميل. لكن حلو نوقف وراجاتنا كذا على الماي. ايوه. تكون منحنف ترفع على الماي. حلو. لقطة جميلة. زين نوقف هنا ولا هناك في الاول رايك؟ فين تختار لنا مكان؟ مكان اكبر. ايوه. يلا خلا. يلا بنتكنا اليوم هلال، بنتكنا انت. قلت لكم رايحين مع معلم تصوير. طبعا هذه اعتقد نزوه صح، هذه كلها هذه تابعه ولايه نزوه، بعد هذه التله تابعه ولايه الحمراء. طبعا هذا المنتزه الجميل الطيب، عاد من كثر الجمال. شوف في حشيش. خلاص احنا وقعدنا صلاله وحدها ما رحنا لها صلاله. زين. بنطير الدرون تو، بناخذ لقطات قويه في هذا المكان الجميل ولا اروع وهادي، هدوء تام. يعني دقيق خاصه للفنشريين، يعني الكلام للادفنشريين يجي يبرزوا هنا تخييم جلسه. اقول لك هنا ماشي طريق هذاك الصوب صح؟ هذاك اذا تمشي فيه. منه بس ارجول بس. لا ايوه ارجول ذاك الصوب. يلا. انت رايك يروح. لا ما يبي يطيح. لا تغامر به. لا ما غامر. كيف محمود؟ لا سيدو. محمود كيف تروح؟ اهلا وسهلا في ولايه الحمراء. السادة العبريين طبعا سيده. نبلف المحطه نعبي بترول وبعدها ان شاء الله متجهين الى المسفى. 8 كيلو من الدوار اللي يودي الى قبل الشمس. نسوي دوار الحمراء بالضبط، هو هذا. تروح سيده
شاء الله، حتى المعالم جميلة في الحمراء ما شاء الله. الجوال جميل. ورطنا الكندي، ورطنا الكندي إلى مسفاة العبريين. طبعا هيك المسفاة، اللي يعرف المسفاة فوق في أعالي الجبل بين الجبال، طبيعة ولا أروع إن شاء الله. والله وصلنا عند الكابتن مازن ما شاء الله. هذا الحبيب مازن ما شاء الله ما شاء الله يا أخي. ويش هذا اللقية الجميلة اليوم. هلا بالحبيب. هلا مازن، يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا. كذا هيقول يخابروا وابوي انت لابس سفتي وتعورني. حي الله بالحبيب مازن، حي الله وسهلا. وصلنا الى الحمراء. هذا الحبيب مازن. طبعا اول لقاء بيننا وياه مثل ما ذكرت لكم مع الكابتن هلال، كلهم الشباب اول لقاء معهم، اصدقاء انستغراميين ما شاء الله. حي الله وسهلا وتشرفنا بلقاكم الجميل الطيب. الحين طالعين نلاقي حبيبنا مصطفى كابتن مازن يكون في المقدمة وخلال. يلا روحنا بسم الله الرحمن الرحيم. والله انهم كفو. هذا اصحاب الدراجات يا اخي، والله انهم يحبوا بعضهم بعض. والله اليوم انا جاي هنا والله تلقى عيونك الحين حد. ويش هذا يعني صراحة عقب ما شاء الله. والله الدراجة حلوة هذه، شو كحلتها. شو تدلع لقيت داري مالها دفيشر صح. ما شاء الله. شوف حلاوته. طبعا مازن الصبحي من سكان هذه القرية ما شاء الله عليه. و يعني مثل ما تقول خلاص سلمنا القيادة هنا، سحبناها مع كابتن هلال، اعطيناها كابتن مازن. يلا ان شاء الله تو رايحين لمكان نجلس فيه نرتاح، نضبط قهوتنا، نزين القهوة ونسقي الشباب ونقهوى الشباب من قهوة الرحال. يا الله يا الربع تواني يعني ايش انقل لكم، الصورة لا تكفي للنقل. يلا روح عادي روح سينا بس. شيء جميل شيء رائع. شوف البرق هذا الجميل ما شاء الله. وصلنا عند الكابتن مصطفى. يا ايش هذا اليوم. حي الله وسهلا، حي الله بالحبايب. ايش هذا اللقاء الجميل، ايش هذا اللقاء الحلو الطيب. عاد اول سموحه لاني تاخرت على الموعد. ابدا والله ابدا. اقول لك اسمعني. طيب حياكم الله. مازن مصطفى العدوي، مازن الصبحي، هلال الكندي. ما نتعرف هناك بنروح مكان نجلس وبنسولف، لكن بنشل اول شيء ماي، نشتري ماي. ايوه. وبعدين بنطلع بس. خلاص طيب. زين. والترتيب عندك. يلا روح. مكان تحت شجره كذا نجلس ونضربنا فنجان قهوه. ايوه مره قايل له. هذا فنجان قهوه عالم عندك. مره جايب له جديده. عليه قد الذيب. يلا انت قهوتك تسكرني يا اخي. اي نعم. بنروح ان شاء الله الى موقع بنجلس فيه بنرتاح وبنتقهوى وبنعين من الله خير، وبعدها ان شاء الله منطلقين الى جولة سياحية. هذا الكاتشب وباول نهمته. ويا مليون هلا. وصلنا الى المكان الجميل هذا بمسفات العبريين مع الأحبة مصطفى العدوي من بهلة. حيا وسهلا. والغالي مازن الصبحي. والله لنا الشرف مع
الرحالة زاهر. الله يعزك. تشريف لي الغالي. وهذا كابتن هلال، عارفيننا غني على التعريف عاد بداية الفلوق. حيا الله كابتن. الله. ايش معنا اليوم؟ طبعا ضبطنا مصطفى بمطاحن باحة الشرع، بن يقول على كيفك محروق زيادة، وقلنا بنضبط منها قهوة، وهذه قهوة الرحال حيث ما كان وحل ضبطناها، لكن تراها قهوة. اسمع الريحة، اسمع الريحة. تسمع وايد. يا الله صراحة أجواء ممتعة قضيناها مع هؤلاء الأحبة والأصدقاء. طبعا أول لقاء يكون بيني وبين هلال مثل ما خبرتكم، بيني وبين مازن الصبحي. أما مصطفى جزاه الله خير شرفناه وقبل سابقا في البيت والتقينا سابقا به. وعاد الحين بنتركب بنضرب قهوتنا. عاد دور اللبن. هذا اللبن يذكرني بذكريات في الجبل، ايش اسمه الجبل الشرقي همه؟ شنو نسميه؟ هات طبعا فوق. ايوه جبل الشرقي. ايوه حبيبي. اما انه ذكريات الكوازاكي تلحقني حيت اروح. شوفوا الحاله هنا، شنط كوازاكي مسواي كل بوكس، وش احلاتها. شوف الثلق والله. والله مازن، والله انت فنتكه يا اخي. فنان بمعنى الكلمه. شوف صرف ولو هلاك. اي والله. يقول له واحد، يقول له قطر ماي الطرمبه، قال هذا المكيف. ايش المكيف هذا الصهدة. هذه جلستنا من الاخر. وشكرا يا مازن، شكرا والله ما قصرت يا الغالي، ما قصرت. كفو والله كفو. ايه يا الله. عاد يبالك جلسه، يبالك سبحه وجلسه. ها مصطفى وش تقول؟ امنا صحيح. ها سبحه وجلسه بمره. يا الله يا مازن بتغير ادفنشر، يبالك ضروري. والله ادفنشر. نحصل ادفنشر وش. وهلال ان شاء الله قادم بالطريق ان شاء الله. نعم. ويا مرحبا والله، وحيا الله بمتابعينا الاعزاء. هذه قهوتنا بعد الغداء مع الشباب، وهذه القهوة لعيون المتابعين. لا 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 لا. هذا حبيبنا مصطفى والغالي والحبيب مازن. أكرمك الله يا مازن، والله ما قصرت. والله كفو الشرف كفو يا الغالي. الشرف حالنا احنا ان تزورونا. وعندنا تو نقهويكم قهوة الرحال. والله متشوقين. هذا عاد القهوة من سنة ونشوفها. ننزل تو ان شاء الله الى نسبة داخل بعد هوالع الشباب. يلا ها شوفوا المدخل، شوفوا المدخل مال الفندق. ها شباب كيف؟ هذا مدخل ولا ايش؟ ولا ايش؟ مدخل مال لا هذا سرداب هذا. الى المغارة. الله يسلم. هذا فندقنا اليوم ما شاء الله. خلاص ما دام منه الواير مال الاناره الامور طيبه. هب هذا لانه وصلهم تعب. يا ربي. يا الله عاد ما قوي. ما شاء الله ما شاء الله. شوف منك دخله اسمك بالدور وحامركم من دعيت والدليل زاهر.
عرفتكم ما دايرين تفلحوا. تعرفني ما ادري هذا حسن النسفاه. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله شفتوا نزل ولا اروع. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. ما شاء الله بتوضح كلها طلوع ما شاء الله. قاس درجة الحرارة القيها 200 من هالطلعات. مو تقول انت مازن صراحة فندق ولا اروع. بداية تسجيل حلو جميل طيب ما شاء الله. ريسبشن جميل طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الله تعد ذكريات زمان اول ما شاء الله. والله معنا جولة مسائية عصرانية مع الشباب واروع الشباب. مع الرحالة زي ما طبع على الهل كله. حبيب ممكن قهوة. قابلنا اتلقى ذاك اخذ لكم اياها تو نطلع لازم تتقهوى يوم نقعد نروح. هنا صباغ صار رقيت صباغ. الا ما تو من شفته طلع التليفون في الزعت. هذا ما راح اي غبه يعقى فيها عمره مثلنا. موعدنا هنا بعد شوي نروح نصلي ونرجع. هلا قبل نجي اللمه. يا الله وش هذا الجمال. وش هذا الجمال. والله نسفات العبريين شيء خيال. متعة من الآخر. استرخاء. واحة خضراء وسط جبال وأحياء تراثية تعودك للماضي. يوه أقول لك مازن أشوفك إنك متعذب. لا الطبيعة خاف هنا تجي بعدين. خلا حبيبي نسبح. خلا نصلي وبعدين نجي. هذا مازن الله يعينه لا مثلي. نفس قسيمتها هي الطينه. مع جبال ما تشلنا عند جبال ما ريح عمره. بنجي ابوي بنجي. هذا المكان ما يتفوت. يدوب يشوف بس انتبه عن تزحط شباب. ها شم الرائحه الزكيه. ريحة الزراعة والماء. نعم والله شيء جميل وطيب. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. شوف الموز طايح. ها ويحت لنا اكيد الريح. نروح نصلي ان شاء الله ونرجع موعد مع السباحه في هذا الحوض الجميل. وبعدها ان شاء الله رايحين نخدم قهوتنا في الفندق. والشباب بقهويهم من قهوتي مره اخيره وبيروحوا عادوا عني مساكين. اي والله قضيت احلى الاوقات معهم. يلا هذا مسجدنا. اوه هالشربة ما تفوت تراها. هذه الشربة ما تفوت. اي نعم ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. مرة انت في عالم تراثي قديم. بسم الله سلمت يمينك حبيبي. شرب حبيبي. عافية شرب. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. طبعا هذا الماء يعني من ابار المسفاه مره ما مصفى ولا غيره. تشرب ماء طبيعي. ما شربت مازن تو اشرب. كيف هو؟ هو ما يتعاين يوم يجي يبي السبحه. نعم شوف المخاضات. هذا المسبح وهذه السبحه. ما شاء الله ما شاء الله. يلا يقول مازن بعد الجيم عاد. غايته عبد الله علي. اوه قصاحب. غايته السباحه غايته. والله الحياه جميله. احنا الصراحه ندق سبحه بعد ذاك التعب. اوه خفوا الماء خفوت لاحقوا. اوه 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 اوه. كيف مازن مستعد؟ ها؟ واحد والله شيء جميل. كيف
صبحي اهلك كيف الامور؟ الامور طيبه. اذا كان لك الخبر ما يطلع ولا مره يطلع منها. لك الخبر اسمع ولا مره يطلع. نووية هذه قنبلة نووية. وصل حبيبي عبد الله الصديق والرفيق بكرم حيت نخطف بعزبة تحت نخطف. حبيبي عبد الله قال يقول ماشي وحدك، قلت له ايوه، قال غير اجيك هناك. اي هالنجومية حبيبي عبد الله، كفو عليك والله. اليوم بنقضي ليلتنا هنا وباكر ان شاء الله ننطلق على البلاد. توهين ماشي عشان نضبط قهوتنا في المسفاه وبنرجع خلاف، عندنا وقت واجد لله الحمد. عبد الله كيف؟ مستمتع؟ لا انا كيف؟ ها؟ الامور طيبة. الله يعزك يا ربي. بعد ما خلصنا سابحين بدلنا ولابسنا رايحين مرة ثانية داخل مسفاه، لكن ماذا الخطير؟ الخطير لابسين زنوبة، وإذا انزحط واحط. بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا قهوتنا جهزت. المرة نبدل، قلنا نضرب صح عشان خاطر ثنينه عبد الله علي ومازن. والله كفو انت. اي نعم. وهذه قهوتنا. مصطفى. حبيبي. اما بدع داهم اليوم بدع. ما شاء الله. والله ابدعتوا انتوا الحبايب حبايب. ان شاء الله الفندق كله درج. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يا الله سفرة دايمة سفرة دايمة عبد الله علي. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا هلا. بسم الله الرحمن الرحيم. حان موعد العشاء بتوقيت مسفاة العبريين. وبتقول انت ها اشوفك عرقان ايش شربك ولا 100 درجة ولا 100 درجة طلعنا. يلا شوف كيف المكان هذا، المطعم هنا فوق. ها والله روعة. هذه المسفاة تحت لك الظل ما تشوفوها. باكر الصباح ننقل لكم اروع واجمل فيو ان شاء الله. ما شاء الله ما شاء الله عبد الله ما شاء الله. سلمت يمينك الكيس جبتوه ان شاء الله. السنسر يا اولاد الحلال لا تذكروا السنسر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. خلاص هذه بوابة الفندق. شوف كيف ما احلاها والله. شوف كيف وسط الجبل الحين. خلاص تعال عبد الله من تعال. كل حد شال بضاعته والدنيا ضيقة ضيقة. والله الشباب مروحين عنا مستكشفين وبيسويوا لنا خلوة صراحة خلوة. ايه والله استانسنا واجد مع الشباب والله جزاهم الله خير. من الصباح معي إلى حد الآن الساعة 8 بالليل، ولولا الحظر
كانوا معي إلى الليل آخر الليل. الله يحفظها ويوصلهم إلى بيوتهم آمنين وسالمين. اللهم آمين. يا الله. وأسعد الله مساكم. حي الله بهذا المساء الجميل في هذا المكان الطيب وهذا المكان الجميل. طبعا ايش معنا هنا؟ معنا شباب أطياب طيبين كوجوههم الجميلة. الله يخليك. هؤلاء الأحبة لقيناهم في مسفات العبريين اليوم، كان لقاء طيب والتقينا في رمسة جميلة جدا. الأخ سعيد بن ناصر السلطي من غلا، والحبيب علي بن مبارك بن علي السلطي. حياكم الله. طبعا هذا غني عن التعريف، خلينا يمسك ذاك الفلاش. طبعا هذه رمستنا وقهوتنا مرة إن شاء الله. واليوم بنتقهوى هنا بالليل نختمها مسك، وبكرة الصباح إن شاء الله موعدنا نفس الشيء، لكن بكرة بوريكم هذه الإطلالة اللي موجودة خلفنا. الحين ظلام ما بتشوفوها، وبكرة الصباح إن شاء الله موعدنا هنا مع الأحبة كذلك جلسة جميلة وطيبة. يلا بسم الله. وصلنا اليوم، ما وصلنا اليوم، وصلنا الصراحة وصلنا إلى يعني ما لقيت كيف عبد الله، كيف دقيقة عبد الله؟ خلاص واختار القادة والصل. تعب الكمبيوتر، خلصت البطارية، تهمبيل اليوم ولا صراحة بلا قياس. نزلنا في هذا النزل الجميل طيب مثل ما تشوفوا وتلاحظوا. طبعا باكا بنصور لكم كامل اليوم، خلاص بننام لين نصبح بكرة الصبح إن شاء الله، بننقل لكم بعض اللقطات مع الصبحية من مسفاه، وبنصور لكم النزل هذا الجميل، وبعدها إن شاء الله متوجهين للبلد. حياكم الله. بعد صلاة الفجر قلنا ما نصلي في الغرفة، نروح نصلي في المسجد. بسم الله الرحمن الرحيم. فندق مغلوق. كيف تعرف فندق مغلوق؟ الباب ولا ايش؟ لا مردود بس. بسم الله الرحمن الرحيم. هي زمان أول، زمان الشياب. ناقص القنديل. ناقص القنديل. ناقص القنديل نعم. انتسس. القحط. رايح تصلي مر على هذه الاصوات الجميله من خارج الماي، الرائحه الزكيه، صوت الفجر، شيء جميل. شباب نوقع في الصلاه، حتى مكان المسجد ما شاء الله ولا اروع ولا أروع إن شاء الله. كيف تتوضأ؟ صباح مليء بالنشاط والحيوية، صباح جميل ما شاء الله بهذه الوجوه الطيبة عبد الله، وبهذا المكان الجميل الطيب.
قهوتنا على وشك أن تجهز، وهذا ريوقنا في هذا المكان الجميل. طبعا هذا المكان من أعلى مكان موجود في مسفاة العبريين، وهو نزل حصن المسفاة. شيء جميل. هذه الشرفة طبعا المطعم بالعادة يسيبوا فيه ريوق الصباح، هذا مطبخ صغيرون، مكان جميل مهيئ تراثي هذه الطريقة. لكن عاد ويش مثل ما تقول، شوف المكان اللي أمامك والجو صراحة مرة جو الصباح جو جميل، هواء عليل، شيء طيب. طبعا في بيوتك الصوب هناك هن أعلى، لكن هذه هنا داخل المسفاة وحدة داخل القرية القديمة. المرة القادمة إذا الله كتب لنا إن شاء الله أجيب عبد الله هناك، لأن عقبت الطلعة والنزلة. هي القهوة هي ما شاء الله ما شاء الله. خلنا أضرب لكم قولة حول هذا الفندق. الغرف من داخل طبعا هذا بعد الهفسة، الغرف منظمة أصلا. هذه حجم الغرفة صغير متواضع. هذا السقف طبعا التكييف ممتاز، ثلاجة فيه، وفي حمام الله يعزكم دورة مياه جميلة رائعة. كل شيء تراثي فيه ما شاء الله. بوريكم ممرات. طبعا هذه دورة مياه خارجية، وهذه دورة مياه نفس الشيء. عندك هنا مغاسل، جلسة جميلة. هذه مثل الصالة. هنا ممر لغرفة تحت. هذه النوافذ لفيو أعلى البلد. طبعا فوق مثل ما ذكرنا لكم السالفة هناك المطعم. ننزل تحت، هذا الطابق العلوي. طبعا هذا الدرج ما شاء الله صراحة فندق ولا أروع. هنا غرف نفس الشيء، كله أشياء تراثية. شوف كيف ما شاء الله، كيف ما موقع الطريق مشكلة. طبعا جهزين لهم هدايا من مركز التنين، ما حصلنا للأسف هنا. هذا الفندق من برا، شوف وين متعلق في الصخرة، مبناي على هذا الصخرة هذا الفندق. وكذا انتهت رحلة مسفاة العبريين الجميلة الطيبة، وأهلها الطيبون الطاهرون النقيون. نستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. حياكم الله أيها الأحبة، ولا تنسونا من الاشتراك والإعجاب. حفظكم الله.